مالك يا لاله هناء؟ امالكي جاية في هاد الوقت؟ ياك ما حتى شطبتي الشارع عاد جايه، ولا لقيتي السيبه قلتي ما كاين لا جلالي لا لاله يامنه، نجي وقت ما بغيت. ها فين مشيتي؟ ياك ما مشيتي للناظور جيبي الخاتم؟ ها ولا قال لك الله يحفظ من المشتاق الى ضاق. مالك يا اختي سعيده؟ قولي بعدا غير الحمد لله على سلامتكم. الدعوة على سلامتكم. اقولي لي فين مشيتي من صبح الحال عاد بنتي؟ ها ياكي كنتي غير في الشارع، علاش غادي نقول لك على سلامتك؟ ايوا اختي سعيدة راه مشينا شرينا الخاتم ودزنا كلينا شي حاجة ودزنا شوية درنا في المدينة، هذا ما كان. مشيتو كليتو ومشيتو درتو، ايوا هادي راه كانت باينة. ايوا ياسين عرض علينا الغدا، واش نقولوا لا؟ ايوا انا قلت لك قولي لا ولا هذيك الساعة بقى حتى يفجر الحال عاد جي، ولا حتى يفوت العشاء. ايوا زيدي دخلي بدلي حوايجك قبل ما تجي امي وتبقى عليك على سينوجين ما قادين على الراديو ديالها في هاد الليل، اش جاي يسكتها. ايوا دخلوا. على مالي كنت نخون ولا اللي نبدل حوايجي؟ وزيادون غادي نعاود لهم كل شيء، ما غادي نخبي عليهم حتى شي حاجة. ايوا شتي ليك اللفعه كي دير درك، قضيتي حاجتك في سعيدة وليتي تخرجي فيها عينيك. اما الصباح كنتي اختي، اما راه قال لك جيات كتر من فاتو. غير زيدي يا اختي زيدي، بقى كاع ما قطعتي الواد ونشفو رجليك. امالك يا اختي سعيدة ملقيه لينا بالغوات، من خرجنا خرجه بغيتي تخرجيها فينا طول وعرض ولا اش هاد الهضرة يا اختي نرجس كتقولي؟ وايه عندكم الحق، سمحوا لي انا اللي لساني طويل، اللي كنبغي لكم غير الخير، اما اللي بغى شي حاجة يطليها. وزيدونا اختي سعيدة حنا ما كناش بحدنا، كان معانا الراجل وخالتي حليمة وجابونا حتى لهنا، ما خلاوناش بحدنا. كون كنا بحدنا كون كان عندك الحق في هادشي كامل اللي قلتي، وحنا خارجين مع المراة والراجل ما خاصكش تقولي بحال هاد الهضرة. واه راني عارفك جابكم ياسين وجابتكم حليمة. ايوا كان عليكم هذيك الساعة قلت لكم تفجر الحال وتجيو، واه ولكن هاد المرة حتى تكون امكم وبوكم عاد تعتبوا العتبة، اما انا ما قد على مسؤوليتكم يا العودات. وصافي صافي اختي سعيدة ما ديريش من الحبة قبه، وصافي حنا مشينا على خير وجينا على خير. ايوا اجي ليك شوفي الخاتم اللي شرا سعيد الهناء، تبارك الله ما شاء الله زوين كيشعل، شراه تبارك الله ب3000 درهم. ايوا جي تشوفيه. يا ويلي على 3000 درهم، الناس كتضرب على المليون وجوج، نتوما ضاربين على 3000 درهم وفرحانين بيها. ايوا اري نشوف لك هذاك الخاتم. بنتي الضاوية، فينا هي امك من الصباح وانا نقلب عليها. يا ويلي يابا انت ما عرفتيهاش فين كاينه، راه مشات تتوضا ومن الصباح وهي تصلي في الظهر وفي العصر وفي المغرب وفي العشاء، اجا مع الصلاة ديال النهار كاملة. اشتي العيالات اللي ما كيجلسوش في ديورهم، وهادشي كامل ضل الدور في الخيام، اما لقات الوقت حتى للصاله، اما موفره لا وقت لا لراجلها لا لولادها لا لدارها. وهبا وشتي خالتي حليمة تبارك الله ما شاء الله كاع ما تسمع حسها، وهبا جالسة غير بحدها وتشقشقيها وجالسه ليدها غير بحدها وتشوف كي دايرة للدار، ماشي بحال امي تضل الدور في الديور. واه راك طلقتي ليها الصمته. وزيادون عمي بوشعب راه باغي يتزوج على خالتي حليمة. واه. اتا مالك ابا طالق ليها هاد الصمتة كاملة؟ امالك ابا ساكت بحال واكل باخة؟ اهدرت حتى شوية على حقك. واه ابا راه ماشي تبقى طالق ليها هكا وهي تدور في الديور، قد ما بقيتي طالق ليها وهي تخرج راه ما تبقى قاعد تشوفها في الدار، واه حتى الليل ما غيبقى عندها الوقت للنعاس، تضل تدور في الديور. واه راه هاد القاعدة راه ولفتها. واه عندك الحق بنتي الضاوية، ارخيت ليها بزاف، ولكن من اليوم غادي نجمع ونطوي معاها. كوني هانية بنتي الضاوية، ما كاين من هنا اليوم غير الشقة وانت غير راحة، وكوني هانية. والله لا يا با ما عرفت كيف ندير بلا بيك في هاد الدار. واه ولكن با نقول لك واحد الحاجة، ما تقولش ليها بالله انا راني حرشتك، واه وتشوف با وتسيق ليا الخبر بالله انا كنقول لك هكا، ويلي شنو دير ليا؟ غير كتخرج من هنا وتشوف اش دير ليا، لا هي لا خويا علي، واه وتشوف خويا علي كي كيدير ليا يا با، ابقى غير الضرب ضربني. واه يا با والله الا ما عندي غيرك في هاد الدار، ما عرفت كيف بعد ملي تموت، الله يطول لينا في عمرك. واه با انت عكيكيز يا با، وانت محامي ديالي يا با. يا ودي يا الضاوية بنتي ما تخافيش انا راني معاك. الوليدة ما قلتي لي والو، اشنو درتي مع سعيدة؟ واه وليدي تفاهمت معاها، قالت لك جيب ليها 2 حواله و90 طير، قالت لك ما تشرط بزاف، قالت لك راه فيها ما يقول لكم جيبوا ليها عجل، ولكن راه قرات لك الحر. مسكينه والله الا كاع ما تشرطت بزاف، والله الا تستاهل عجل، لقات الوقت شوية مزيره. واه هادشي اللي كاين. الوليدة اش كتقولي؟ كيفاش 2 حواله؟ واش عارفه الحولي فين واصل؟ راه واصل 80,000 وزيد عليها الدجاج، واش عارفه شحال واصل الكيلو؟ لا الوليدة انا هادشي بزاف عليا، واه ما عنديش فلوسو، خلي حتى نهضر معاها ونقول ليها هادشي راه بزاف، واه مالي انا منين غادي نجيب هاد الفلوس كاملة؟ لا وليدي ما تقول ليها والو، واش بغيتيها تضحكها فينا ولا تقول لك باقي كاع ما جيت لعندهم وسايرين كيتسقرموا عليا؟ لا وليدي غادي نديو ليها هادشي اللي قالت الحواله، غادي نقول لخوك سعيد هو اللي يشريهم، ما تجا شريهم انت وصافي. ايوا ها حنا لقينا ليها حل. غير عولي على سعيد يشري لك الحواله، هو كاع ما باغي هاد الزواج ويشري لك الحواله، ما نظنش يشري لك شي حاجة ولا يعاونك في شي حاجة، وحتى المشيان محال واش غادي يمشي معانا. ايوا لا انت غير خرج هاد السوق، انا غادي نخليني مني ليه، غادي الحواله غادي نيجيوك. اجي نقول لك اشنو قالت لي عاوتاني. قالت لك مسكينه زهور بقات فيا، وانا ما تكملش ليا الفرحة الا ولا كانت معاكم. ها وليدي باش تعرفها هي بنت الناس وفكرت في المرا ديالك، قالت لك جيبوها معاكم تا هي تبدل الجو تحيد الغمة. وها وليدي تبارك الله بعقيلها وكتفكر، انا كاع ما فكرت في هاد الشيء. كيفاش الوالدة زهور تمشي معانا؟ واش هي ما بغات تمشي حتى اليوم عاد تمشي للعرس تمشي تفقص؟ لا الوالدة غير خليها عليك tranquille، راه ما غاديش تمشي، غير غادي تعصبيها ما تقوليها والو. لا وليدي غير خليني نهضر معاها. واش حساب لك غادي نهضر معاها بالغوات ولا؟ انا عارفه كيفاش نهضر معاها، وفي الصراحة الله حتى انا بغيتها تمشي تنشط شوية وتحيد كيف قالت سعيدة ديك الغمة اللي عليها. واه وليدي ما جاتش نخليوها ونمشيو حنا، جات شوية ناقصه. كيفاش هادي الوالدة تمشي تفوج على راسها؟ واش كتهضري بصح ولا؟ واش كاينه شي مرا كتفرح في عرس راجلها؟ زعما راه. حنا في المغرب. لا الوالدة، غير خلي عليك السيدة في التقار. قالك ما يحس بالمزود غير المخبوط به. واش انتيا يعجبك الحال ملي الوالد يتزوج عليك؟ ما يعجبكش. ايوا خلي عليك السيدة في التقار وخليها جابده تقارها لراسها، ما تقولي لا حتى شي حاجة من هاد الشيء. مالك يا وليدي داير بحال الموجة، مرة تشرق مرة تغرب. ها يلا قبيلة كنتي مزيان، ولا القلب مال ليها وحنيتي فيها. ها وليدي والله الا ما عرفت منين نشدك. واه الوالدة راه بقت فيا بزاف، وتشوفي وجهها كيفاش شاحب وباين فيها الحزن. والله الا غير ما كتبغيش تبين لينا وصافي، كتبين بلا راه قوية وما على بالهاش، ولكن الوجه ديالها والعينين ديالها راهم فاضحينها. غير الله يسمح ليا منها وصافي، راه ما كايناش شي مرا اللي تقبل بهذا الشيء. راه انتي مرا وخاصك تحسي بيها. ها وليدي انت ما غادي دير حتى شي حاجة حرام، راك مشيتي للحلال، واصلا ترى بغيتي تشوف وليداتك وتفرح بيهم. واه ايوا بغيتي تبقى بحال هكا ولا؟ راه اصلا وليدي راك درتي غير المزيان. واه واش بغيتي تبقى بحال هكا؟ ايوا العلم لله، لا بغيتي تبقى هكا راه ما درتي حتى شي حاجة ديال الحرام. والله الوليدة بعض المرات كنفكر وكنقول كمال شنو داك لهاد الزواج هذا. والله الوحيف بزاف من هاد الزواج والله العظيم. وليدي كمال واش خايف من المرأة؟ تبارك الله مدينة سعيدة تبارك الله، والله دا عجباني وتشوف الواب والآداب. والله إلا قالت لي يمسوني في عيني ما يمسوني فيك. واه واستغفر الله على هاد الكلمة اللي غادي نقول، وقيل الله خلق غير سعيدة بوحدها، والله إلا كتبان لي غير هي. تبارك الله ما شاء الله العلي العظيم، تبارك الله في متيها كاينه. واه وليدي واش بغيتي مازال؟ علاش كتقلب؟ الوليدة وانا راني ما كنهضرش عليك، راني عارفك مفاهمه معاها وعارفك عزيزه عليك وغادي ديري الراس على الدراس على ديك المخلوقه. واه انا راني خايفة على قبل زهور، انا راني نوصيك الوليدة قيليها، وحتى سعيدة راه ملي غادي تجي غادي نوصيها عليها. واه الوليدة. ها وليدي واش حنا ما عندنا شغال غير الزهور ديالتك؟ سير سير، ها حنا نحطو الراس على الراس على الخير، نخرج انا وياها وندور انا وياها، ما عندنا شغالات غير زهور ولا؟ سير وليدي سير، داكشي اللي كيدور لك في بالك ما منو حتى شي حاجة. ها ما تخافش وليدي، حنايا الا هي غطاتنا بخيط حنا نديرو ليها حيط، كاع ما مسوقين ليها.